في حي هادئ وسط أحد الأحياء المتوسطة. كان منزل عائلة الطاهر يبرز ببساطته ودفئه، لكنه كان يخفي خلف جدرانه صراعا يهدد بتفتيت أواصر المحبة بين أفراده. الأب خالد رجل صارم يعمل بجد ليؤمن لأسرته حياة كريمة، لكنه لم يكن يعرف كيف يعبر عن حبه سوى بالقوانين الصارمة والتوبيخ. الأم مريم كانت الحصن العاطفي لأبنائها، لكنها كانت ممزقة بين حبها لهم وخوفها من زوجها الذي يريد أن يكون لهم سندا بالقوة لا باللين. كان لدى خالد ومريم 3 أبناء: أحمد ذو 16 عاما، ليلى ذات 14 عاما، وسامي الصغير الذي لم يتجاوز 10. بدأ التوتر يتزايد في المنزل، خاصة مع أحمد الذي شعر بأن والده لا يراه إلا كمجرد فتى متمرد يجب ضبطه. كل نقاش كان ينتهي بصوت مرتفع وتهديدات، ومع الوقت أصبح أحمد أكثر انعزالا، يقضي وقته على هاتفه أو يخرج متأخرا ليهرب من الأجواء المشحونة. ليلى على الجانب الآخر كانت تحاول التوفيق بين الجميع، لكنها كانت تشعر بالضياع بين رغبتها في الاستقلال وبين رغبتها في عدم إحباط والدها. أما سامي فكان الأكثر تأثرا بالمشاحنات، إذ لم يكن يفهم لماذا يتحول والده الذي كان في نظره بطلا إلى شخص غاضب طوال الوقت. وذات مساء تصاعدت المشكلة عندما عاد أحمد متأخرا إلى المنزل. انتظره خالد عند الباب، وعندما فتح الابن الباب وجد والده يقف بوجه صارم. أين كنت؟ سأل الأب بنبرة حادة. مع أصدقائي كما قلت لك سابقا. وهل هذا وقت مناسب للعودة؟ أنت تضيع مستقبلك بهذه الطريقة. مستقبلي؟ وهل يهمك مستقبلي حقا؟ أنت فقط تريدني أن أكون نسخة منك. لم يتحمل خالد ما سمعه فانفجر غاضبا، وتدخلت مريم محاولة تهدئة الوضع، لكن أحمد قرر أنه لم يعد يحتمل هذا الضغط فغادر المنزل. مرت ساعات لم يعد أحمد، وبدأ القلق يتسلل إلى قلب خالد. هل أخطأ؟ هل كان قاسيا جدا؟ عند الفجر عاد أحمد متعبا جالسا على العتبة وعيناه مليئتان بالغضب والحزن. جلس خالد بجانبه بهدوء ثم قال: أحمد، هل تعلم لماذا أكون صارما معك؟ أنا أخاف عليك، أخاف أن تقع في الأخطاء التي وقعت فيها عندما كنت شابا. نظر أحمد إلى والده، للمرة الأولى رأى خوفه بدلا من غضبه. لكنك لا تفهمني أبي، أريد أن أشعر أنك تستمع إلي، لا أن تحكم علي طوال الوقت. حينها أدرك خالد أنه كان يستخدم الأسلوب الخطأ. لم يكن ابنه بحاجة إلى أوامر، بل كان بحاجة إلى استماع حقيقي. تلك الليلة كانت نقطة تحول، حيث بدأ الأب يتعلم كيف يكون سندا وليس قاضيا. كما بدأت العائلة في تخصيص وقت للحوار، حيث يتحدث كل فرد عن مشاعره دون خوف من اللوم. لم يكن الأمر سهلا، لكنه كان ضروريا. وبين جدران ذلك البيت بدأ الحب ينمو من جديد، ليس بالصمت بل بالفهم المتبادل.